السعر 250 ألف دينار فقط. السلام عليكم متابعينا الكرام، متابعين شركة التحفة للأثاث العراقي. كثير من الزبائن وصونا على كنتور مستخدم يكون نظيف وسعره مناسب. اليوم وفرت لكم هذا الكنتور، سعره مناسب جدا. هذا التقطيع الداخلي، أول بابتين ضايفين بها رفوف عدد 2، يجينا بهالشكل. طبعا تقطيع قابل للتغيير حسب طلب ورغبة الزبون. هنا ضايفين بورت علاقة يجي بالوسط مثل ما جاي تلاحظون. كنتور يجي 5 أبواب ملحق، الأبواب الأخيرة مثل ما جاي تلاحظون التقطيع ضايفين بيه بورة علاقة يجي بهالشكل. الأبواب نرمادة شريطية على طول الباب. السعر مناسب جدا، السعر 250 ألف دينار فقط. العنوان بغداد، حسينية المعامل، متوفر توصيل وشد إلى جميع محافظات العراق. تحياتنا لكم شركة التحفة للأثاث العراقي، مثل ما ذكرت لكم متوفر توصيل وشد إلى جميع محافظات العراق. تحياتي لكم.